Emprunter les transports en commun, faire ses courses, monter au 4e étage, des mouvements qui font partie du quotidien des individus, mais qui s'avèrent un vrai cauchemar pour d'autres. Ce sont les personnes à mobilité réduite. Justement, ces personnes, pour récupérer un peu de leur mobilité, font recours à la voiture. Pour ce, il est impératif d'avoir un permis de conduire. Et c'est à ce permis de conduire que nous nous sommes intéressés. En moyenne, cela coûte pratiquement comme les permis ordinaires catégorie B, soit entre 20 et 25 000 dinars algériens. Même conditions et même consignes. Mais qu'en est-il de la formation et l'apprentissage? Samir Benkoua, moniteur à l'auto-école de la Fédération algérienne des personnes handicapées, l'unique auto-école spécialisée de toute l'Algérie, nous en dit davantage. كنت كوم ان بينيفول بكري كنت كوم ان بينيفول وما حكم بوست تاعي راني خدام هنايا راني حكم بوست تاع لوطويكول تاع لي زونديكابي موتور قري لو كود بور لونديكاب. Justement, le code هذا واش عنده سبيسيال؟ بون لو كود ما حتى سبيسيال كود انترناسيونال كيما تقراه في فرنسا كيما تقراه هنا في الجزائر كيما واحد صحيح كيما واحد عادي كود نورمال مي كاين بعض الصعوبات ان هانديكابي كاين زاد بون كل لاباس به في الدار ونزاد بيبي 3 سنين 4 سنين 5 سنين جاتو حما 4 سنين جاتو حما طب بدا تعوج مالي بداو يجروا عليه العوام راهم يدوروا شحال يولي فيهم 10 سنين دوك يدخلوا للمسيد ما يدخلش للمسيد 10 سنين واش مكلاصه اللي تسدو يحطوه في الدار خليه هانديكاب دوك الولد بداو يكبر ولا الطفله تكبر تلحق 26 28 ماغيتو عنده قرايه بون ما قراش يهضر مع الناس يقصر يلبس بيابي وكذا بصح حاب يجوز البرمي دوك كيف يدير يجينا هنايا كيف تقريه تقول له حداري يقول لك انا ما قريتش قول له ممنوع يقول لك انا ما قريتش جامي دخلت لمسيد كيف تستعملها c'est-à-dire تعلموا non seulement le code mais aussi القرايه كيفاش يقرا كيفاش يكتب المعنى تاع الكلمات aussi المعنى تاع الكلمه انا نحق له الميساج أنا المهم نعطيلو الميساج ماشي شرط يحفظها تقعد في راسو كي فهمها خلاص اللي بتاعي فهمها واش تقول البلاكه هذيك شوف هنا البلاي لي زانتردي يقولوا هذه واش معناتها هذه حذاري واش معناتها سمرد بالك اتونسيون تمشي اتونسيون بالك واش كاين قولوا شنو هذا واش تشوف فيه نعرفوا قول كاين فيه بسمنا نعطيو دي مو صغار اللي يفهمهم بالعقل حتى تجيبها. طحت مع ناس اللي قراو تما دبلومي ولا عندهم ان سيرتان نيفو اللي يفهموا c'est-à-dire لغه نورمال. الحمد لله اختي طحت مع شي ناس ونبانوا هذا الصحاح كتب بهم ما شاء الله بيعبي يهضر مليح يجلس مليح وعنده واحد رافه ما شاء الله قاسم كي بنات كي ولاد كي يجي قسم بالله ما تشبعهم وكيبدا نقصر معهم كنا نقصر معهم هكذا منا ندير باكا اونديكابي ماشي في يده ولا في رجله اونديكابي في سيرفو. Le permis de conduire تاع les personnes handicapées يعيطوا له le permis F. catégorie F. Le permis c'est le même permis. بصح لو كاشي يجي في الاف يعرفوا بول هانديكاب هذه وحده. Très bien بصح في لي كان وين يجوزوا 48 ولايه كاع يجوزوا لهنا في بلاكنور 48 ولايه 48 ولايه نجيب لك دوسي تشوفي بعينك منين جاتني تشوف فيهم اليزي مرا من اضرار ما صافي شحال يقعدوا يستناو pour avoir un rendez-vous d'examen. بون انا ما عنديش لي رونديفو تاع ليكزامان انا جيب لي دوسي نقري فيك سيبك بري ندوزك ندفعك تجوزك بونك يجوز الكود اسمعي يجوز الكود ما دا وقت الكرينو يبداو بالداله هذه جا الاولاني يجوز الاولاني وكي يروحوا يجوزوا ليكزامان vous avez rencontré des cas اللي ما جازوش ليكزامان على جال الهانديكاب تاعهم. نو بون كاين ماشي في الكود بون جوزوا لهم الكود بصح في السوقان كان اعاقه اللي تصعب لهم في السوقان تاعهم par rapport au moniteur ou l'ingénieur اللي يجوز لهم l'examen. Est-ce qu'il les considère normal كيما كامل les candidats ولا est-ce que vous avez remarqué ولا حكاو لك هاد les candidats تاعك elles étaient شويه هاد les personnes elles étaient شويه discriminées on va dire. شوفي احنا ما عندناش هذيك كيما نقولوا مسكين اونديكابي خليه يعطيو البرمي يجوز الكود يقرا الكود يبوزيو لي كيسيون يعطيها له لازم يكون قارئ الكرينو الانجينيور راهو يشوف اذا الكرينو تاع ستاسيون لي طونوبيل تزيد الكراج يشوفوا وكاين دي جون اللي تصعب لهم شويه كاين لي زونديكابي اللي ما يجوزوش ممنوع عليهم يجوز برمي كيما باغ اكزومبل نيامسي ميوباتي ممنوع عليه ثاني يجوز اسمها هذوما اللي ما يقدروش يصوبوا واللي تكون عنده يدو قصيره بزاف ما يجيبش يحكمش الفولون قصير هذاك انا نشدو
وكيطلع الانجينيور كيبدا هو وحده بسيشيكمون وحده كيبدا ديك الكريون يسيب روحو شغل جاتو صعيبه يسيب روحو بلي صعيبه عليه بزاف ما يقدرش يتجوز. انا ما نقولوش لا ما تجوز تروح تجوز نسيك تقدر والله ما تقدرش انت وحدك. هو يجي يقول لك نقدر بصح اون فوا في السياره يقول لك صح عندكم الحق ما نقدرش بصح نحكوه لهذاك البيت باش ما يديرش النوم علينا باش ما يقولش انا خير مني عايشه تجوز وانا ما تجوزش. لا روح جوز ونشوفوا. La voiture, c'est une voiture aménagée, enfin spécialement pour les personnes handicapées. Oui. On a entendu dire que les voitures à dos aménagées, ils n'étaient pas disponibles. Dans le cas où ils sont disponibles, ils sont excessivement chers. بزاف غاليين اللي ماشي كامل الناس تقدر. معناتها إلا أنا دوك نقدر par exemple نشري une voiture 40 مليون 50 مليون مام مكسرة مام على حسب لي مويان تاعي. Est-ce qu'une personne handicapée تقدر تشري طوموبيل ب 40 مليون ولا ب 50 مليون وتكون aménagée؟ بون لاميناجمون هذه او نيفو تاع لي ميزون كان يجيبوا سيارات اميناجي كان يجيبوهم اميناجي طري بيان ما شاء الله. اللي باطو اميناجي اللي عنده بلا ميناجمون يسوق بلا ميناجمون يقدر يسوق. وشحال لو بري تاعهم كان على ليبوك؟ كانوا سا ديبون بون على حسب كي تكون عندهم لايسونس دابورتاسيون باغ اكزومبل دي زعما 70 كي كانوا يديروا 70 نحيلهم لا دوان باغ اكزومبل لا دوان تاعهم مش عارف شحال دي دوانهم تاعهم بالك 5 مليون 6 مليون 10 مليون كي نحيلهم هذيك من 70 نحينا 10 مليون ولا 5 مليون شحال تبقى لهم 65 يشري 65 يشوها ب 65 65 مليون جديده. دوكا بداو يطلعوا كراس راهم يزيدوا ومن بعد كاين واحد بون كاين واحد يدير لاميناجمون هنا في الجزائر راه هبط لي ميزون قال لهم جيبوا باط اوتوماتيك ندير لاميناجمون هنا عندي. وشحال يحسب الحق يدولا في لاميناجمون؟ الدوب سمعني تحوها من لا دوان لا ميزون لي ميزون راكم تقولوا خنجيبوا لي فيكل بور لونديكابي علاه ما تجيبها لاش اميناجي ولا تجيبها لي باط اوتوماتيك ودير لاميناجمون هنا في الجزائر علاه الصحه دوكا راهم يقولوا كاين بروبليم او نيفو تاع لا دوان صح لا ليسونس يمدوها بصح الطوموبيل يجيبها لي من الخارج امبورتي منها وتخرجيها منها. بون واحد اللي عنده معرفه جيبها من الخارج هكا يقولوا بصح هنا في الجزائر يقول لا. Il est vrai que ces personnes mènent un parcours du combattant pour bénéficier d'un minimum de droits humains qui assure leur mobilité et indépendance. Mais le prix à payer reste très cher. Encore faut-il résider au bon endroit.